محمد عنده سر كان مخبيه عليك هذه 6 سنين وما قالوا لحتى واحد. من 6 سنين اليوم أول مرة يحكي فيه الإنسان، حكاه معايا اليوم. على بالي بلي محمد ما قدرش يواجهك، ما قدرش يصارحك، وما قدرش يحكي لك، وجا استنجد بيا اليوم في البرنامج باش نعاونوه يقول لك الكلام اللي راه حاب يقوله. محمد، قبل ما تحكي لها على السر اللي راك مخبيها عليها، قلت لي حاب نشكرها ونكرمها. تفضل قولها واش كاين في قلبك، من بعد احكي على السر. تفضل. انا جيت هنا البرنامج بنقولها على واحد السر، يعني اللي انا jamais خبيت عليها، زعما السر كيما هذا. يعني 6 سنين بزاف، قاعد تشوف في روحي 6 سنين بزاف. فاطمة، انايا عندي مرض، المرض تاعي ماشي تاع كيما كنت نروح تاع الهشاشة، تاع التهاب. انا عندي سرطان فاطمة. سمحي لي، سمحي لي ما قلت لكش يعني في الاول. جاي نطلب منك سماح، يعني الضمير تاعي كان كل يوم يأنبني، كي نرقد يأنبني. ما لقيتش اي حل، ما لقيتش يعني. وكان مشي الحصة نظن هذا السر يروح معايا. ربي دار له وقته. اليوم راني نقول لك، ماشي ما حبيتش نقول لك مشاكل اللي عندك انت ثاني، حبيت تزيد مشاكلي على مشاكلك، مشاكل الاطفال، مشاكل الخدمه، فيها بزاف صوالح. ما ثاني مرة نطلب منك السماح، سامحي لي على كل. يا رب. أنا حتى إلا روحت، حتى إلا مت، أقدر بيد الله الأمر. كي راني أنا في الحصة هذه وراني قدام 40 مليون، يعني 40 مليون ما تخلاش عليك، 40 مليون جزائري ما تخلاش عليك. أنا عارف الجزائريين وأنا عارف القدر نتاعهم. وسمحي لي ثالث مرة. فاطمة، نقول لك حاجة، نحبك بزاف فاطمة، نبغيك بزاف. تريني أنا الأب، يعني تقولي لي بلي الأب نتاعي، يعني بالك الأب نتاعي جا ربي يهدى منه. قلت لك أنا هو الأب نتاعك، أنا هو كلشي.